السلام عليكم ورحمة الله وبركاته خوتنا، مرحبا بكم معنا toujours من صفحة أثاث ثقة من قناة أثاث ثقة. خوتي كما وعدناكم أثاث ثقة تواصل معكم دائما بالجديد. خوتنا جبنا لكم les modèles classiques، إن شاء الله يعجبكم كما جبنا حنايا. خوتنا ضربوا فيلم حال دوك نوصفوه لكم. خوتنا هاد الخطرة جبنا لكم la couleur يعني تكون عجبتكم ان شاء الله، خرج في ال gris تحفة ما شاء الله. خوتي نبدا بسم الله. هذه la banquette تاعو تاع 3 places خوتنا، كيما راكم تلاحظوا فيها 3 places خوتي، والقاعدة تاعها détente يعني تحفة ما شاء الله. خوتنا le accoudoir تاعو يعني simple très très bien fini خوتي. خوتنا واش نقول لكم، عندكم les accoudoirs تاعو en hêtre كيما راكم تلاحظوا فيه خوتنا، les pieds تاعو في ال hêtre مرفود على القاعة، ال design تاعو الشكل تاعو بزاف شباب خوتنا، فيه واحد الابداع ما شاء الله خوتي كيما راكم تلاحظوا فيه خوتي. finition تاعو الخياطة تاعو ما نحكي لكمش خوتنا، يعني تحفة ما شاء الله. عند اثاث ثقاكم راح تلقاو صحة و finition خوتنا. نروحوا ال banquette تاع deux places تاعو، تاع deux places كيما راكم تلاحظوا فيها يعني تحفة ما شاء الله خوتنا، و très très bien fini خوتي. les pieds في ال hêtre toujours مرفود على القاعة، القاعدة تاعو détente، finition خوتي ما نحكي لكمش تحفة ما شاء الله خوتي. نزيدو نروحو une place تاعو خوتنا، une place تاعو كيما راكم تلاحظوا اللي خرج الشكل تاعو بزاف شباب خوتنا، ان شاء الله يكون عجبكم خوتي كيما عجبنا حنايا. القاعدة تاعو toujours détente، الخياطة تاعو les accoudoirs كدا، ال tissu تاعو imperméable و les couleurs عند اثاث ثقة خوتنا. على حساب اذواقكم خوتي، ان شاء الله يكون عجبكم le modèle classique هذا. السعر تاعو 14 مليون و800 خوتنا، وكما يقول لك يعني ما كثرونا من les j'aime و les commentaires و les abonnés bien sûr خوتي. يعطيكم صحة، صحة فطوركم، سلام.